يعني وبعدين انتوا ما يتقالكمش غير كلمه وبعدين بكل القرف اللي في الدنيا. الواحد يتجوز، يتطلق، يعمل، انتوا مالكم؟ يعني انتوا حاشرين نفسكم في حياتي اكتر مني يعني. ومصر كلها بقى تبعت اللي عمري ما شفتهم في حياتي بيكتبوا كومنت ولا يعملوا حاجه ويسالوا بكل تطفل، انتوا مالكم؟ طب ما انتوا كل اشاعه وكل كلام نيله بيتكتب بتطلعوا تقولوا نفس الكلام وتزودوا. لا، واللي زادوا غطى بقى ايه اللي مضايقني؟ يقول لك ايه، اصل هي بتتبرع بفستان فرحها اللي هو بقاله على البوست منزلاه مثلا بقالي 7 ايام علشان مش عارفه ايه، عشان ذكريات. طب خلاص بقى انا اتبرع باربع خمس فساتين بقى عشان الذكريات كلها تتمحي. فيعني انتوا حلكم زي ما انا كنت مقرره من فتره ان حياتي ما تبانش ليكم. ده فعلا فعلا القرار اللي انا كنت واخداه كان صح، كان صح ان انا حياتي ان انا والتطفل ده، فده حلكم. وعزه جلال الله، لا كل سكرين شوت هاخدها، لا كل قله ادب بتتكتب هاخدها. وليه يقول لك بقى ايه مباحث انترنت ايه؟ لا، في حاجه اسمها قضيه تشهير بشخصيه عامه، يعني دي حاجه لوحدها، انك مش من حقك انك تقولي او تقول رايك او والكلام بقى انا مش عارفه اجيب الكلام منين ولا منين. كل مره بيحصل حاجه ولا بصوا انا اتعلمت اصل الكلام بتاع السوشيال ميديا دي بيتم فيه ايه وبيتقال فيه ايه وبيحصل فيه ايه، فخلاص مع مش يعني الموضوع بقى عندي عادي. قولوا اللي عندكم يعني، بس اللي مزعلني بس حاجه واحده بس في كل اللي حصل ده، مزعلني حاجه واحده بس، موضوع فستان الفرح بتاع البنات اللي بتتبرع بفستان. يعني خلاص، ما انا عندي 4 غيره اتبرع بقى بالاربعه التانيين لاربعه تانيين يعني. ده بس مزعلني عشان فرحه البنات، لكن اي حاجه تانية انا بعرف اتعامل معاها لان دي مش اول مره. وبصي مش اصيله، بصي ما وقفتش قالت في الفيديو ده مش عارفه ايه، وخايف على بيتها، وخايف مش عارفه ايه، وشرحنا الموضوع 40,000 مره ومش مضطره ان انا اشرحه تاني. اقول لكم انا اصلا مش مضطره ان انا ابرر حاجه، ومش مضطره ان انا اقول حاجه انا عايزه اقولها او مش عايزه اقولها، يعني برضو ده طبيعي. بس المره دي انا مش هسكت، قبل كده انا كنت بسكت، المره دي مش هسكت. لو ليه مزاج اقول حاجه هقولها، لو ماليش مزاج اقول حاجه مش هقولها. فارتاحوا وريحوا علشان لما يجي لي الوقت اللي انا بمزاجي اعرف حد عني حاجه هعرفه، لكن المره دي انا مش هسكت، والله العظيم ما هسكت. كل الحكايه اللي انا طلعت بالستوري دي علشان شايفه بقى الاسئله الكتير بتاعت ايه، لا يعني الصحاب زياده عن اللزوم اللي هو ايه اللمت اللي مش موجود ده بتاع ايه، انت طلقتي؟ هو انت طلقتي من رشاد؟ طب انت طلقتي بجد؟ طب ماشي، انت عرفت موجودين ولا اشاعه ولا متطلقين؟ ايه اللي يعني ايه اللي هيريحك من جوه؟ وفي نفس الوقت زربيحه المسجات دي، في نفس الوقت تقول ايه انتوا قرفتونا بقى كل شويه موضوع يطلع وخبر يطلع اتجوزتوا لا اتطلقتوا. طب ما انتوا بتسالوا ليه لما يعني الفيديو ده انا عاملاه او الستوري دي عاملاها عشان انتوا اللي مهتمين تعرفوا حياتنا اكتر مننا، يعني انتوا مهتمين يعني تعرفوا كل التفاصيل اكتر مني، اكتر مني شخصيا. هي يعني واحده امبارح طالعه ستوري وبقول العروسه وبعمل منشن للناس وطالعه ومصرحه لكم شعري النهارده بقى مش طالعه لكم منكوشه عشان اقول لكم الكلمتين دول، انتوا مالكم؟ ما حدش يبعت لي، في ناس كاتبه ما اللي يكتب يكتب بقى. والله انا اقول لكم زودوا عدد الفولورز عندي، اشكركم، زودوا عدد اللايكس، زودوا الريتش عندي. بس الناس اللي بتتابعني انا بشكركم ان انتم ما بعتوش الناس اللي انا عارفاها تسالوا على حاجه، لكن الناس بقى اللي انا اول مره اشوفها اللي بيعملوا بقى محامين وقضاء على الناس ويكتبوا يقول لك ايه اصلها عانت، اصلها مش عارفه ايه، واصلها ما وقفتش جنبه عشان هي ست مش اصيله، واصلا امال انا بطلع طلعت اعيط ليه؟ لما انا ست مش اصيله طلعت اعيط ليه؟ مين في الدنيا ست ما بتقولش بيتي؟ يعني مش فاهمه، هو بيت مثلا حد غريب، بيت بنت خالتي مثلا عشان اصلا مش ازاي تسيب وقت انت ايش حكمت كده وقلت وعدت ورددت الكلام كده زي غيرك قطيع اللي نشروا خبر، واخركم متفرجون ليس الا، هفضل اقولها اخر الناس اللي بتكتب الكلام ده متفرجون ليس الا، الناس اللي عايز تطمن عليا على عيني وعلى راسي. لكن انا بتكلم على المتفرجون اللي بيكتبوا الاخبار او يزودوا عشان ياخدوا، انتوا عارفين يعني ايه ناس تطلع لايف مثلا عبيد الشهره واللايكس والكلام ده، يطلعوا لايف على حس ان انا مثلا نزلت بوست بقول ان قله الادب دي بناء على ايه؟ ما طبيعي لازم اسال قله الادب دي بقول لكم ايه؟ قله الادب اللي بتكتبوها دي بناء على ايه؟ هو انتوا شفتوا مني حاجه انا قلت حاجه؟ مش فاهم يعني ودلوقتي عرفتوا كلكم ان في فستان هديه هيروح لعروسه وبرده الناس شبطانه في الفستان، مش فاهمه عايزين تركبوا ترند على اي حاجه؟ يعني ما كنتش مفهماكم ان في كل حاجه بيحصل اشاعات وفي كل حاجه بيقول كلام غير الكلام اللي بتبقى انت قايله، تسيبوا وقت الشده وتعمل وتسوي وعملت ايه وكانت زعلانه على بيتها؟ هو ما انتوا بتقولوا هو زعلانه على بيتها، مش فاهمه.
يعني مش مضطره برضو الناس اللي متابعاني هتبقى فاهمه انا قلت ايه في الفيديو علشان موضوع القضيه يعني، فمش هتكلم برضو في حاجه مش بتاعتي زي ما قلت في الفيديو قبل كده انها حاجه مش بتاعتي، فانا ماليش الحق ان انا اتكلم فيها، لكن انا بتكلم على التدخل والتطفل زياده عن اللزوم. لما احب اقول حاجه هقولها، ما حبيتش مش هقولها، وكان قراري صح ان انا اخفي حياتي، كان قراري صح 100%، وكان قرار رشيد صح ان هو يخفي حياته، بس انتوا مالكمش الا كده. لكن زياده عن اللزوم اشاعات وزياده عن اللزوم كلام، وانا حره برضو مش هرد، والله ما هريحكم، بس انا طالعه اقول للناس العاقله اللي اتبعني اشكركم ان انتوا ما تدخلتوش، ما بعتوليش الاخبار اللطيفه دي، ما بعتوش ما انا شايفاها، يعني انا مثلا عيني مش شايفاها عشان انت تبعتي لي الخبر تقولي لي اللي بيتكتب ده، يا سلام انا مش شايفاها مثلا، ربنا يهدي. حاجه كمان بقى يعني بمناسبه برضو التعليقات والتصريحات والاخبار، طب انا نزلت كام حاجه امبارح، نزلت حاجات كتير وقلت ايه قله الادب دي، وقلت اللي اشمعنى ده ما اتكتبش عنه، اشمعنى الكلام ده ما اتاخدش، ولا انتوا هتيجوا تمسكوا الكلام اللي على مزاجكم عشان يتكتب؟ ما انا برضو بعرفكم الناس هتعمل ايه، الناس اللي بتتابعني اعرفكم بس ايه الصفحات الصفرة هتعمل ايه. اشمعنى الكلام ده ما اتكتبش امبارح، ما اتقالش النهارده، ما احنا هو انا طالع الستوري الساعه 5 او 5:30، اشمعنى امبارح ما اتقالش ان مي حلمي قالت ان قله الادب اللي بتقولوها دول، عشان انتوا ما بتفرحوش غير في المصايب، انتوا مش عايزين غير اخبار الفضايح، مش عايزين الاخبار التانيه، ما كتبتوش ليه اللي انا كتبته على الستوري امبارح بالليل وقلت ايه ده وبمزاجي ومش بمزاجي واخركم وتشيروا اخبار منتشره وتركبوا ترند، يعني ما قلتوش الكلام ده ليه؟ اللي انا كاتباه على الفيسبوك والستوري، بس انتوا عايزين الفضايح، انتوا عاوزين تبدلوا راجلين ترند اسمه فضايح والخبر يتنقل والخبر مش عارفه ايه ينتشر والكلام ده، وهتنقوا برضو وارجع اقول لكم برضو احذركم، هتنقوا برضو من الستوري دي اللي على مزاجكم، يعني هتنقوا من الستوري دي الكلام اللي على مزاجكم اللي انتوا تعرفوا تاخدوه يبقى في صالحكم ويعمل لايكات كتير وشير والتعبانين اللي مش لاقيين مش عارفه ايه يربيهم يقوموا كاتبين كلمتين وهي تلاقيها في البيت، يا عيني يا حرام مقهوره نفسيا وهي بتكتب لك تقول لك ايه اصلا ما وقفتش جنبه ومش عارفه ايه وسابته، ازمه ماليه ايه يا روح القلب؟ انت بتتكلمي في ايه؟ اقول لك ما هو ده يدل على البيت اللي انت طالعه منه ومنك ليها، واظن ان انت لو ابوكي او امك يعرفوا ان انت بتكتبي الكلام دوت على حد انك ممكن اعمل لك قضيه تشهير، اكيد هيفكروا الف الف مره قبل ما يمسكوكي اصلا موبايل، مش ان انت تبقي عندك انترنت تمسكي اصلا موبايل.